مش هقول المشكله ايه، انا هخليها هي اللي تقولها لكم، ولكن المشكله اللي واجهتهم في المستشفى اللي هي يعني كانت نهايه محطتهم ادت طبقا لكلامها وطبقا لبلاغها اللي هي قدمته للنائب العام وللنيابه ادت لوفاه زوجها، وبالتالي هي تتهم المستشفى بالتسبب في قتل ووفاة الزوج. يعني بيهمنا ان يكون الطرفين ممثلين، سواء الطرف اللي بيتهم او اللي بيشكو والطرف الاخر اللي هو يعني بيوجه له الاتهام. ولكن في حالتنا النهارده احنا وجهنا الدعوه بالفعل للمسؤولين في المستشفى، ولكن هم اعتذروا وفضلوا ان هم يكونوا موجودين معانا على التليفون، وده هيحصل بعد شويه. كلام موضع تحقيقات نيابه وجاء بالفعل في تحقيقات النيابه، فكل الكلام اللي هي تقوله هو مدون بالفعل ومسجل في تحقيقات النيابه. اسمحوا في الغردقه واتصل بمدير الاوتيل الاستاذ عادل مكاري، قالت له لو سمحت هات لي الفلوس. اتصل بالمستشفى قال لهم انا فعلا معايا 10000 دولار هحولها لكم دلوقتي. 10000 دولار يعني تساوي 50000 جنيه او 55000 جنيه مصري. رفض مدير الحسابات دخول الحاله، وفوجئوا ان الدكتور الفاضل الاخصائي ساب المستشفى ومشي. تخيلي بقى حضرتك بقى ان المريض ده انت الوحيد اللي هتعملها له، وانت الوحيد اللي لازم تتدخل جراحيا، وانت الوحيد اللي هتنقذ بني ادم، راح سايب المستشفى وماشي لاسباب ما نعرفهاش. ساب المستشفى ومشي. خدوا الفلوس حطوها في حساب، للاسف الفلوس دخلت في حساب المستشفى، وانا عندي اللي بيثبت ان الفلوس دخلت في حساب المستشفى 70000 جنيه دخلت. لا يعني ثانيه واحده، هم رفضوا، حضرتك عايز تقول هم رفضوا ياخدوا الحاله، ولكن لانه المبلغ مش كامل، ولكن اخدوا 70000 جنيه وما عالجوش الحاله. وما عالجوش الحاله. و70000 جنيه فين دلوقتي؟ و70000 جنيه استرديناهم تاني بعد ما مات. خدوا الفلوس، هم عايزين 100000 جنيه، وبعدين بتقول لهم انا عندي حساب في البنك في روسيا. قال لها النهارده السبت، كان يوم السبت. قال لها عقبال ما يفتح الاثنين تكون الفلوس اتحولت، هات لنا المريض يوم الاثنين. ياه ايه ده؟ ايه العظمه دي؟ واحد عايز يتعالج في خلال 4 ساعات يجيبه لك يوم الاثنين، ليه انت يعني خلاص حكمت على الناس؟ من انت اللي حكمت على الناس تجيبها لك تجيبه لك يوم الاثنين. يعني معانا الدكتور هشام الخولي مدير مستشفى دار الفؤاد علشان كمان نسمع يعني طرفه هو في القصه. مساء الخير واهلا بحضرتك يا دكتور هشام. اهلا بحضرتك يا فندم. اهلا بيك. يا ريت يعني بالتاكيد حضرتك سمعت التلخيص اللي انا قلته، وانا مش عارفه طبعا هل عندك فكره عن يعني القصه دي بالتاكيد، لانه كان في بلاغ من السيده اوكسانا كمان. لا انا عندي فكره كامله طبعا بالتاكيد. طب اتفضل رد حضرتك. معلومه حضرتك قلتيها في المقدمه. اتفضل. انا لم ادعى للحضور. انا تم الاتصال بيا من الاعداد حوالي الساعه 8 بالليل، وقالوا لي ان في مداخله بهذا الشان. ده كل معلوماتي عن الموضوع النهارده. طب بعد اذن حضرتك يا دكتور، بعد اذن حضرتك، ولكن لا انا قلت لحضرتك فضلت او ان المسؤولين فضلوا يكونوا على التليفون، ومعلوماتي انه فريق الاعداد وانا كنت موجوده اتصلوا بالفعل بحضرتك الساعه 5 وقالوا لك هيكون عندنا فقره لو تحب تكون موجود معانا في الاستوديو، فحضرتك فضلت انه تكون موجود من خلال التليفون، مظبوط؟ لا يا فندم معلش انا اختلف شويه مع حضرتك. انا كلموني الساعه 8 الا ربع بالظبط وانا خارج من باب المستشفى. تمام. مش الساعه 5، وقالوا لي هتبقى معانا مداخله بشأن الموضوع الفلاني. عموما يعني عموما حضرتك معانا. انا بس بصلح معلومه صغيره. طبعا عموما حضرتك معانا. انما احب اصلحها يعني. تمام اتفضل يا دكتور. اول علاج طبي لكي يتم اعداد المريض للجراحه، ثم حينما يسمح الاطباء في الرعايه المركزه باجراء الجراحه يستدعى الجراح فورا لاجراء الجراحه. ثم يرجع تاني المريض على الرعايه المركزه. في الرعايه المركزه ما دخل لقوا ان في بعض الابحاث تشير الى انه لو دخل في الحاله دي النتائج مش هتبقى كويسه. زي ايه؟ لقوا ان في زياده في حموضه الدم. دي حاجات متخصصه شويه انها بتفرق قوي في نتائج الجراحه. كل المضاعفات اللي كان من الممكن ان تحدث، او كل الاستعدادات اللي كان من الضروري يعني ان هي تجرى للمريض قبل ما تبداوا بقى في اجراء الجراحه، بالفعل زي ما حضرتك شرحت لنا ووصفت لنا تفصيليا كده. هل ده اتشرح ايضا لاسره المريض اللي هي في الحاله دي زوجته اللي موجوده معاه، بحيث يكون في تفهم التاخير ليه؟ بالتفصيل يا هانم. اتشرح. بعد اذنك خليك معانا وهنكمل كلامنا، ولكن معانا في مشاهد يعني هو اتصل بينا من تلقاء
نفسه بيقول ان هو شاهد عيان، اسمه الاستاذ ياسر الألفي، بيقول ان هو كان موجود بالفعل لحظه هذا الحوار، كان موجود في الحسابات في المستشفى، وان هو يعني حضر حوار اوكسانا مع موظف الحسابات في المستشفى. نشوف يعني هو اتصل الحقيقه من نفسه. استاذ ياسر اتفضل ونسمع حضرتك، اتفضل. السلام عليكم. وعليكم السلام. انت كنت هناك يا استاذ ياسر؟ يا فندم كنت موجود يوم خروج المدام عندي، كان برضه في حاله هناك، وكنت حضرت الواقعه دي بالظبط وعرفت اللي حصل ايه بالظبط. حضرت ايه وشفت ايه هناك يا استاذ ياسر؟ انا كنت واقف هناك بخلص حوار عندي في الحسابات برضه، لان المستشفى طلعت لي عليا برضه مبلغ وكده، فوقفت استنى شويه. اللي حصل لقيت المدام دي واقفه معاها 2 قرايبها او 2 مصريين معاها، وطلبوا منها كانوا عايزين في حاله تبعها كانت تعبانه، عبال ما اتصلوا وكده وحضروا اوضه العمليات كانوا سابوا المريض لغايه ما السر الله طلع، وطلبوا مني فلوس تاخد الجثه اللي بتدفع فلوس باقيه حوالي ساعه ونص او 2000. لا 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 بعد اذنك خليك معلش استاذ ياسر، التليفون بيقطع، خليك واقف في مكان بس كويس. طيب. وكرر لي تاني بشويش كده. نسمع رد الاستاذ زكريا اسماعيل المحامي. حضرتك عايز ترد؟ طبعا عايز ارد. هو الدكتور طبعا فسر الموضوع من وجهه طبيه بحته طبعا، ولكن احنا برضو قبل ما نيجي هنا اتصلنا بالدوائر العلميه في مصر وبره مصر في روسيا، وبعتوا لنا تقارير على النسب اللي الدكتور بيتكلم فيها. الدكتور بيقول ان النسبه من 20 ل 25 في تمدد شريان الاورطه. النسبه بره من 98%، ومبعوت لي الكلام ده بره. اذا تدخل جراحي سريع نسبه النجاح في العمليه دي بتبقى 98%. تاني حاجه، انا جبت شهاده من دكتور مصري استاذ في كليه الطب، دكتور بيقول ان العمليه دي بتحتاج تدخل جراحي سريع اذا كانت الوظائف الحيويه للمريض سليمه. بس هو قال انه كان في بعض الوظائف الحيويه محتاجه ان هي تتهبط. لا يا فندم، ما هو الكلى لازم تهبط. ما هو وظائف الكلى، هو دكتور وفاهم، انه احنا سالنا في الجزئيه دي، وطبعا تحقيقات شغاله ان طبعا مع المريض ما بياخدش لازم الكلى تهبط. بس انا بعد اذنك استاذ زكريا، لان انا طبعا مش هقدر ان افصل هنا ولا حضرتك في الجزئيه العلميه او الطبيه. خلينا نتكلم في الواقع. هتكمل معايا تحاليل طبيه بتقول ان هو كانت وظائفه الحيويه كلها سليمه. كويس، بس ده مش موضوعنا دلوقتي. انا هتكمل، بس اسمح لي بس اسالك. الدكتور دلوقتي بيقول، وعايزه حضرتك ترد على ده، هل بلغوكم؟ الدكتور كان بيقول دلوقتي ان هم بلغوكم بالفعل بمحاذير يعني التدخل الجراحي في اللحظه دي، او بلغوكم انه يجب الاول تحضير المريض جيدا وضبط اجهزه الجسم وبعد كده متدخل جراحيا؟ حصل؟ انا عايز اسال حضرتك سؤال. حصل بس ولا ما حصلش؟ هو طبعا هي النقطه اللي بيحكي فيها هي اللي تعرفها اكتر مني. طب ما اسالي حضرتك. حاضر، وهرجع لحضرتك استاذ زكريا. يعني اوكسانا الدكتور دلوقتي مدير المستشفى بيقول انه سبب تاخير العمليه او سبب تاخير ان هم يعني يعملوا الجراحه لزوجك انه كان في تحضير للزوج لازم يحصل، وفي بعض المشاكل الطبيه لازم الاول يتغلبوا عليها او يعني يخلصوها وبعد كده يعملوا العمليه. وقال ان هو قال لك ده قبل العمليه او قبل الوفاه، المستشفى طبعا مش هو شخصيا. حصل ولا لا؟ Когда мы были в департаменте госпиталя, шла торговля في الحسابات كانت عبارة عن مقايضة ومساومة على حياة زوجي. Want to know, did the doctor or anybody in the hospital tell you we are postponing the operation because of medical reasons? No. تاني احنا مش بنعمل لجنه على الهواء يا دكتور سعد، واسمح لي يعني الحقيقه احنا بنرجو حضرتك وكيل وزاره الصحه لشؤون العلاج الحر، وبالتالي موقف حضرتك هنا محايد. يعني اللي احنا بنطلبه من حضرتك او يمكن اللي ممكن يكون واصل المشاهد او وصل لنا دلوقتي انه في موقف يعني من الموضوع ده، او في موقف يعني تبني وجهه نظر المستشفى، وده الحقيقه يعني احنا مش متوقعينه من حضرتك يا دكتور. فبنتمنى انه يكون في دراسه زي ما حضرتك قلت، حضراتكم المتخصصين يكون في دراسه وساعتها بالفعل تحكم هل السيده دي متجنيه وفي براءه للمستشفى. ده شيء الحقيقه تدرس الملف وما تشعرش المشاهد او تشعرنا انه في موقف دفاع عن المستشفى بدون دراسه الموضوع زي ما حضرتك قلت. انا عرفته منكم دلوقتي، وبالتالي يعني ما نحبش انه يكون في موقف في اللحظه دي من حضرتك ولا مع ولا ضد. استاذ بعد اذنك، انا تحت امر حضراتكم وتحت امر اي مريض، ولكن محتاجين نعرض الكلام ده كله على لجنه علميه متخصصه. يبقى ده اللي احنا منتظرينه بالفعل من حضرتك. مسؤوليتنا. مظبوط. المريض ده
داخل عشان يعمل عمليه بقاله يومين بيتحضر. ما احنا قلنا ده دخل يتحضر قبل ما يتحضر. هم كل عملوه ان هم دخلوا مش هيعملوا العمليه غير لما يقبضوا الفلوس. يعني هو ده اللي حصل يا فندم. انا عشان اوضحها للمشاهد بس، هم قالوا ان احنا مش هنعمل العمليه غير لما ناخد ال 100,000 جنيه.